أنا بدي روح شوف بابا. عود هلأ ما فينا نروح. شلون ما فينا أمي؟ نحن حابين نشوفه لبابا. لإمتى رح نقعد هون؟ أنا بدي بابا. طيب أمي، نحن ليش قاعدين هون؟ مو لازم نروح على القصر؟ محمد، خد إخواتك وفوت أنت وياهن لجوا. حاضر أمي، بس ليش اجينا لعند عمتي؟ كله بسبب هيلي اسمها ناهد دوران. مزبوط هالحكي؟ قولي. سلطانة، ألف مبروك إن شاء الله. جلالة السلطان صحي وفتح عيونه كمان. أمي. تعيشي.